هاي شنو؟ تقول هنا شو تقول؟ بعد روحي الله يحفظكن كل اللي تثق بيه وكل اللي تحبني. ام زهورة ما تحضرين هذا ابو الزواج المنقطع. يا وين ابو الزواج المنقطع؟ وين؟ تعال لي وقابلني. يا هو ابو الزواج المنقطع. اكو واحد يدور كانت خليت البثوث كلها، اجيت تدور زواج منقطع ببثي بويا كلها عجايز وكلها مفاصلها ومفكاتها ويبكن بويا الله، وكلهن داقهن الضيم، وكلهن المصرف يا دوب يشمن المصرف. هاي ماكو 5000 يشمنها ويبكن، يحطنها ويقعدن يبكن عليها. يا بعد قلبي قلبك، ادري انت من تدور زواج منقطع. انا اول مرة بحياتي اسمع زواج منقطع. زواج منقطع بعد؟ هو الزواج المنقطع شني؟ يعني اليوم تعرس وتروح تركض تظلك 20 يوم شهر وتريد، وتروح تركض تظلك شهرين وتريد. خل نفتيهم يدورون زواج ببثك. شفتن بالله عليكن والله العظيم ذن الموجودات هناك كلها لاعبه ارواحها من الزواج، وكلها هسه من تقول لهن تعالن تعالن ارجولتكن تردنهم، يقول لك لا نريد الرجولة ولا نريد ولدنا ولا نريد بناتنا، ونريد بس عافيتنا، نريد بس صحتنا وعوافيتنا. ترى ذني كلن متابعاتي واعرفن، والميت ميتي واعرفه، كلن ذني يقرطن حبوب مفاصل ويقرطن حبوب مقوي اللي يقومن بالنهار ويشتغلن وينظفن ويقومن البيوتن، وكلهن بالليل ياخذن منوم اللي ينامن، ياخذن جلاتين اللي ينامن، وكلهن ماكو كلن بيهن حالات نفسية، يقعدن بالليل يهلهلن ويردن ينامن. بعد انت شو تسوي بيهن؟ صدق تحجون عمله مو يم الحكي. تقول اصلا احنا جيل التسعينات علينا لعنه امون. لا تضوجين حتى تبقين بعد قلبي. ايش عندك انت؟ وجهك معبس صاير مالك. يلا روح شغل التاهو، شغلها شغلها، هاك شغل التاكسي التاهو. يلا يلا bye، يلا bye، يلا وياكم bye، يلا وياكم. وين شو اسمه؟ خليني اجيب الهاي من زكاة. ايش تردين قولي؟ الهذا. روح. الذاك الهذا. الهذا. وكل هناك سبايا. ابد لا ما نايمة زهراء بعدها. شوهتي سمعتنا خاله، كان خاله غير نطرد عيون. كان خاله نخلي الوادم تسوي بيشن، نخلي الوادم تطمع بيشن. بعد قلبي ها حصلتي؟ مو باكر ممكن ترحيل. يلا الله ومحمد وعلي. مشت مغاية خلصنا منها. زهوري اموت عليك شلون شوف لك انا تابعك. بعد قلبي. كتبت لك شكرا على المتابعة، كله بالها هسه بس قاعدة يمي تقدر تصعد، تروح لغير مكان ما تقدر تصعد. امزح. Yes. Wi-Fi? Check Zahra. Wi-Fi? Check Zahra. Yeah, because Baba called the Wi-Fi. I think 30, 20 minutes. I don't know. Because this one and this one for SIM cards. Yeah, this SIM card. Yeah, I don't know. No working? No working? Baba. Yeah, this password. No working? No, Baba. Put password. Check Baba. Baba night. Baba sleep. Check. ماما. اريد الخبزة. خبزة شنو اريد خبزة؟ لا مو خبزة. ايش تردين؟ اريد pancake. Pancake؟ أتمنى بالعراق. بانكيك تردين؟ يعني نحن نسوي بيتي، نشتري ال butter ونحط الحليب والبيض وال butter. لا ما عندهم. اي عندنا. انا رجلي بخيل جلف، شو اسوي لنصيح حبيبة قلبي فدوى لعمرك. رجلك بخيل يعني رجلك عنده شدات ودفاتر وما مطيك، مو انت بهاي سوالفك راح تطمعين العالم بيك. شكو واحد نفسه دنيا ما يخاف الله يقول لك هاي ما دام ما عندها فلوس ورجلها ما يعطيها خلا طبا عليها انسق وياها واقول لها طيك واغويها. انت هذا كلامك جدا مو صحيح بالبث حبيبة قلبي. انت رجلك بخيل وما يعطيك، قولي يا الله، رب العالمين ما يقصر وياك، اهلك ما يقصرون وياك، الحبايب. بابا. Working؟ Okay. والله معدله بعد روحي، والله ما يصير بنات، اكو سوالف ترى ما تسولف، ترى هذا ال live مكرمات التن ومكرم السامع وان شاء الله كلكم خير وبركه، وكلكم يعني اولاد ناس محترمين. دقيقة دقيقة دقيقه، كني اللي قفت، دقيقة بس، كني اللي قفت. لا هي ما تقصد، بس يعني كلماتها شوية مو حلوة. ها هم تشتاقين لبيتك بامريكا؟ اي طبعا طبعا، انا بيتي بامريكا اختي قاعدة بيه، بيتي بامريكا حاليا اختي قاعدة بيه، لانه جاي تبني ببيتها، جاي تبني ببيتها خطيه، ويعني متاخر وقاعدة بيه. اي شو اسمه، فما يصير حبيبتي كلش، انا ما اشجعك على هذا الكلام. ال live ما تعرفين، شوف هاي الناس الموجودة اللي هنا، يعني هسه 1000 هنا و3000 هنا، هاي 4000 ما تعرفين الزين مكرم السامع، يعني مكرمات التن، الزين من الشين. اكو ناس تصطاد بالماي العكر، اكو ناس هسه قعدت لي هنا ركبه ونص، بلكي احكي لي كلمة مو زينة، كلمة اسم الله عليها كانوا علي رديه، حتى تروح تنشرها يقولون شوفوا مزعره شلون هيجي تحكي وشلون هيجي تحكي. اكو ناس قاعدة هنا تنتظر بلكي احكي لي حكاية زلة وتروح تقول هيجي وهيجي. اكو ناس قاعدة محبة تريد تسمع، تسولف، تسمع يعني سوالف، تقول بلكت استفاد من كلمة، استفاد منها. يعني اشكال الموجودين بال live، لا عبالك كلها محبة بال live، كلها تحبك، كلها تتمنى لك الخير. اكو ناس ما تتمنى لك الخير، واكو ناس تريد ذيك تاكلك وتشربك من القهر ومن الحقد ومن الحسد ومن كل شيء. فدير بالك، دير بالك تطلعين سر من اسرار بيتك، دير بالك. نصيحة خذيها من اخت، خذيها من اخت تحبك. بيتك لا تطلعين اسراره لو شي يصير، لا تحكين. والقران والقران وداعت عافيتي، انا لو شي يصير ببيتي خواتي اللي هن النفس عندي والله ما احكي اللي يصير، همي بقلبي ومن نجي والله العظيم نوبات اقعد بيني وبين نفسي. دائما ترى الشخص يمر. ام راشد حبي شلونك قلبي، وين وصلتوا؟ دائما الشخص يمر بأزمة تصير بعقله، يعني مرات أنا تصير هواي مشاكل بعقلي، تظل هواي هواي، يعني يصير علي ضغط، يصير علي ضغط كلش أريد أنهار. والقرآن أقعد أحط مصلايتي وأقعد أبكي وأقول يا ربي ارشدني على الطريق الصحيح ولا تخليني أصير منا أو منا أو أتخذ قرار غلط. والله العظيم وما اشكي ذني خواتي ايش قد يحبني والله العظيم. هسه هاي اختي مو اكبر مني اللي قاعدة يمي، والقران نقول ماي تقمز تجيب لي ماي، اقول لها شاتي صغيرة وتقول لا ما يخالف، هي لو ما من محبتها الي تقوم لي فوفه، فوفه اختنا الكبيرة، فوفه هي اختنا الكبيرة، اكبر العائلة مالتنا ومجننه، عندها جناين وعندها احفاد. والله العظيم من نقول ان اختي تظل تفرك براسي وتقول لي شبيج، يعني خواتي يحبني حيل. ريري تبكي على بكي، خواتي من ابوي، خواتي من ابوي. انا بالعملية من جبت عبد الله والله انا بالعملية، وتدرن ابو العملية الولادة الفتح بطن تصير يعني يصير جسمها تتدمر، هاي ما شنو. بالقران اختي الكبيرة اللي من ابوي حاطه رجليها وتغسل بينا هذا.